بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله هنبدأ في الفصل الأول من مساق مبادئ الإحصاء، والذي هو بعنوان طبيعة الإحصاء وطرق جمع البيانات. أول شيء هنبدأ فيه هنعمل مخطط بسيط يوضح إن الخطوات اللي بصير فيها علم الإحصاء. طبعا يا شباب، علم الإحصاء علم واسع ومهم في جميع مجالات الحياة، في المجالات الاجتماعية والسياسية والاقتصادية وكل أمر وكل شغلة ممكن بدنا إياها لازم ندرس فيها إحصاء عشان ناخد نتائج وناخد قرارات سليمة. علم الإحصاء بمر في 4 خطوات. أول خطوة جمع البيانات. المرحلة الثانية عرض البيانات وتنظيمها، طبعا تنظيمها في جداول تكرارية. أما المرحلة الثالثة تحليل البيانات. والمرحلة الأخيرة بعد ما نحلل البيانات هناخد النتائج واتخاذ القرار. فمن هنا نقدر نحصل على تعريف لعلم الإحصاء. تعريف علم الإحصاء هو العلم الذي يستخدم الطرق العلمية لجمع البيانات وتنظيمها وتلخيصها وتبويبها وعرضها، ومن ثم تحليل البيانات للوصول إلى نتائج تفيد في اتخاذ القرار. من المخطط الموجود أمامنا بنقدر نتوصل لتعريف علم الإحصاء بناء على ال4 مراحل بمر فيها. يقسم علم الإحصاء إلى قسمين. القسم الأول حيكون من أول مرحلتين، والقسم الثاني حيكون من المرحلتين الثانية. أول قسم الإحصاء الوصفي. من وين؟ الإحصاء الوصفي بيكون فيه جمع بيانات وعرض بيانات. فتعريف الإحصاء الوصفي هو العلم أو هو جزء من علم الإحصاء يختص بجمع البيانات ومن ثم تبويبها وتلخيصها وعرضها وحساب بعض المقاييس الإحصائية منها. تمام؟ أما القسم الثاني وهو الإحصاء الاستدلالي أو الاستنتاجي. إيش تعريف الإحصاء الاستدلالي أو الاستنتاجي؟ هو جزء من علم الإحصاء برضه، لأنه إحنا قلنا أقسام علم الإحصاء: إحصاء وصفي وإحصاء استدلالي. فهو جزء من علم الإحصاء يختص بتحليل البيانات. ليش؟ بهدف الوصول إلى نتائج مفيدة وقرارات سليمة تفيد في اتخاذ القرار. بعد ما خلصنا مفهوم علم الإحصاء وأقسام علم الإحصاء، بدنا نتعرف على جزئين مهمين في موضوعنا، اللي هو المجتمع والعينة. إيش تعريف المجتمع الإحصائي؟ هو الإطار الذي يحتوي على جميع المفردات. لما نقول مجتمع إحصائي يبقى بدنا ناخد كل مفردات الدراسة عشان نقول أخذنا مجتمع كامل. اللي هو الإطار الذي يحتوي على جميع المفردات الممكنة، سواء كانت أفرادا أو أصنافا أو وحدات تجريبية، والتي هي موضع اهتمام الدراسة. لما بدنا ندرس ظاهرة معينة، ومثلا ظاهرة التسرب من المدرسة، لو كان في عنا مدرسة فيها 300 طالب وجينا لهذه المدرسة بدنا نعمل دراسة على أسباب التسرب من المدرسة. الحين عدد الطلاب في المدرسة قديش؟
300 طالب. لما أنا آخذ هدول ال 300 كلهم، معناته أنا أخذت المجتمع الإحصائي كله، شملت كل المجتمع، فحينئذ بنكون أخذنا المجتمع بأكمله. الحين يقسم المجتمع، طبعا في عندنا مجتمع محدود ولا محدود. المجتمع المحدود هو الذي يتكون أو يكون فيه عدد محدود من الأشياء أو الأفراد. مثال زي ما ذكرنا، مثال هنا للمدرسة. المدرسة فيها عدد محدود من الطلاب، نقدر ناخذهم كلهم 300 طالب حصرناهم، تمام. ممكن مصنع فيه 50 موظف أو 50 عامل، نقدر ناخذهم كلهم، فهذا مجتمع محدود. أو مؤسسة فيها 30 موظف، هيك بكون مجتمع محدود نقدر ناخذه كله. أما المجتمع اللا محدود هو الذي يكون فيه عدد الأشياء غير منتهي. كنيجي نقول مثال على المجتمع الغير محدود، مركز تسوق، بدنا ندرس أسباب اللي هو استخدام أو التناوب على سلعة معينة في المركز. طبعا عدد الزبائن كل يوم في زبائن جداد، ما بنقدر نحصرهم كلهم، فعشان هيك بكون عندنا هنا مجتمع غير محدود، حنضطر ناخذ منهم عينة. اللي حيكون عندنا التعريف التالي هو العينة الإحصائية، وهي جزء محدود من المجتمع الإحصائي بحيث تمثل جميع أفراد المجتمع تمثيلا صحيحا. أنا الدراسة تبعتي لازم أخذ العينة من المجتمع اللي بيمثل الدراسة، مش أروح أخذ أفراد تانيين ما بيكونوا من ضمن المجتمع. نيجي بعد هيك، بعد ما عرفنا إيش هو المجتمع وإيش العينة، نيجي لموضوع البيانات. إحنا بنجمع بيانات. طب إيش هي تعريفها؟ هي مجموعة المشاهدات أو الملاحظات التي تؤخذ أو تجمع أثناء دراسة معينة. لما بدك تروح تأخذ شخص، بدك تسأله مجموعة من الأسئلة، هذه الأسئلة هي البيانات، هي البيانات اللي انت بتاخذها، فهي مجموعة من المشاهدات أو الملاحظات التي تؤخذ أو تجمع أثناء دراسة معينة. أنواع البيانات، حيكون في عنا نوعين من أنواع البيانات. أنواع البيانات، في عنا واحد البيانات الرقمية أو الكمية. اثنين البيانات الوصفية أو النوعية. إيش تعريف البيانات الكمية؟ هي البيانات التي تكون في صورة عددية يمكن قياسها. لما ناخذها بناخذ رقم، فعشان هيك بنسميها بيانات رقمية أو كمية. مثل الطول، لما أجي أقول لك طولك قديش حتقول لي 1.80 متر، تمام، رقم. الوزن، درجة الحرارة، عدد أفراد في الأسرة، عدد طلاب في تخصص المحاسبة، كل هدول بيانات رقمية لأنك أنت بتأخذ أرقام، تمام. أما النوع الثاني فهي البيانات الوصفية أو النوعية. هي البيانات التي تكون في صورة غير عددية، مش أرقام، وصف لشيء معين ولا يمكن قياسها. مثل لون العين، لما أجي أقول لك إيش لون العيون، ممكن تكون أسود، بني، أزرق، عسلي. إيش هنا حكينا؟ ما أخذناش أرقام، أخذنا وصف للون العين، فهنا بنكون هذا لون العيون مثلا من البيانات الوصفية. فصيلة الدم برضو من البيانات الوصفية. الديانة من البيانات الوصفية. الحالة الاجتماعية، نوع التخصص، وغيرها من الأمثلة. بعد البيانات حنتطرق لموضوع المتغيرات. إيش تعريف المتغيرات؟
هي الخصائص التي يشترك فيها أفراد المجتمع الإحصائي، ولكنها تختلف من فرد لآخر. لما أجي أقول لك الطول متغير ولا مش متغير؟ متغير. كل شخص فينا له طول، ولكن يختلف من شخص لآخر. مظبوط؟ فعشان هيك بكون هذا أي خاصية يشترك فيها أفراد ولكنها تختلف من شخص لآخر تسمى متغير. فمثلا أطوال الطلاب في أحد القاعات نلاحظ أنه يختلف من طالب لآخر، وكذلك العمر، درجة الذكاء، والدخل الذي يحصل عليه الفرد، وغيرها من الأمثلة. يمكن تقسيم المتغيرات إلى قسمين. القسم الأول المتغيرات المتصلة أو المتقطعة. المتغير المتقطع ايش تعريفه؟ هو المتغير الذي يأخذ قيما محدودة، تمام؟ مثل عدد الأفراد في الأسرة. لما أجي أقول لك عدد الأفراد في الأسرة هتقول لي هان 5، هان 4، هان 3، نأخذ رقم صحيح، صح ولا لا؟ كذلك عدد الحوادث في يوم معين حيكون رقم صحيح. فتعريف المتغير المتقطع أو المنفصل هو المتغير الذي يأخذ قيما محددة. أما المتغير المتصل هو المتغير الذي يأخذ قيمة في مدى معين. يأخذ قيمة في مدى معين. كيف يعني؟ لما نيجي نقول درجة الحرارة، لما أجي أقول لك درجة الحرارة اليوم هعطيك رينج مدى، هقول لك مثلا من 30 ل 33 درجة الحرارة، فممكن تكون 30 ونص، 31، 32. فإذا في مدى عندنا يبقى حيكون هنا متغير متصل. مثال كذلك مقياس السرعة في السيارة. انت سقت السيارة كانت سرعتك من 80 ل 100 في مدى، يبقى هنا بتكون متغير متصل. أما القسم الثاني من المتغيرات فهو المتغيرات التابعة والمستقلة. المتغير التابع هو المتغير الذي نحاول تفسيره ومعرفة أسباب حدوثه وتحديد مدى إمكانية التنبؤ به. شباب، النقطة هنا مهمة عشان نقدر نميز بين المتغيرات التابعة والمستقلة. المتغير التابع يتأثر بالمتغيرات المستقلة. مثال، لما نيجي ناخذ مثال على ظاهرة الفقر في قطاع غزة، تمام؟ انت الحين لو جيت سألتك أسباب بتأثر على الفقر في قطاع غزة، ايش ممكن تذكر له؟ قول. البطالة، الحصار، الوضع الاقتصادي. كل هذه أسباب انتوا حكيتوها بتأثر في الفقر. يبقى الفقر هنا حيكون متغير تابع. ليش؟ لأنه تأثر بعوامل تانية، تمام؟ فهذا مثال على المتغير التابع، هو المتغير الذي نحاول تفسيره ومعرفة أسباب حدوثه، تمام؟ وهو يتأثر تبعا للتغير في المتغيرات المصاحبة له. أما القسم الثاني هو المتغير المستقل، هو المتغير الذي يلعب دورا مباشرا، هو اللي بيأثر بشكل مباشر في المتغير التابع. طيب، الحين تطرقنا في بداية المحاضرة على طرق وخطوات بتصير في علم الإحصاء. أول طريقة كانت هي جمع البيانات. طب إيش مصطلحا يعني إيش جمع البيانات؟ هو الحصول على معلومات رقمية أو وصفية، بيانات يا رقمية يا وصفية تتصف. هذه البيانات لازم تكون صحيحة ودقيقة عشان لما أنا أشتغل عليها وأطلع نتائج وأخذ قرارات تكون قراراتي صحيحة، ما فيش فيها مشكلة. تتصف بالصحة والدقة عن ظاهرة معينة من مصدر معين في فترة زمنية محدودة. مصادر جمع البيانات حيكون في عنا قسمين: المصادر التاريخية أو الغير مباشرة. المصادر التاريخية هي بيانات تكون معدة مسبقا عن ظاهرة ما. كيف يعني؟ لما بدك تيجي أنت تأخذ عدد المواليد في قطاع غزة، طبعا أنت أو تأخذ عدد المواليد من سنة 90 لسنة 2000، تشوف كم مولود صار في هذه السنوات. أنت مش هتقدر يعني تروح تجيب البيانات هذه بسرعة، لكن تقدر تلجأ
لمين؟ مثلا لوزارة الصحة، تأخذ منهم عدد المواليد في هذه الفترة كلهم. تمام؟ فبتكون انت حصلت عليها جاهز البيانات، يعني ايش؟ معدة مسبقا. فهذه بتكون مصادر تاريخية. كذلك الدراسات اللي بتصير في الماجستير والدكتوراه، كثير من الباحثين بيلجأوا له بيانات بتكون جاهزة في المؤسسات أو في الوزارات اللي بيكون هم بيختصوا في موضوع معين ناويين يدرسوا فيه، فبروحوا لهذه المؤسسة أو هذه الوزارة وباخذوا منها البيانات جاهزة وبيشتغلوا عليها، فبكون حصل على البيانات جاهزة. يبقى هذه بتكون مصادر تاريخية. من مزايا هذه المصادر إنها ممكن توفر علي الوقت والجهد والمال. ليش؟ لأني أنا باخدها بسرعة بدون ما يكون في عندي وقت تعب في إيجادها. شغلة تانية، عيوب هذه الطريقة إنها قد تكون غير دقيقة. ممكن تكون المؤسسة أو الوزارة اللي اشتغلتها بصورة سريعة، فيش فيها دقة في الحصول على البيانات. هذه من عيوب المصادر التاريخية. أما المصدر الثاني من جمع البيانات هو المصادر الميدانية أو المباشرة. تعريفها هي البيانات التي جمعها عن طريق الاتصال المباشر بالوحدات الأصلية محل الدراسة. كيف يعني؟ إنه أنا كباحث باخذ البيانات مباشرة من الأشخاص اللي انوجدوا في العينة تبعتي. تمام؟ مباشرة بينه وبين الشخص أو اللي هو أفراد العينة. بتتم المصادر الميدانية الحصول عليها أو البيانات من مصادر ميدانية عن طريق أول حاجة المقابلة الشخصية، مقابلة بيني وبين الأشخاص اللي أنا بدي أخذهم، أو عن طريق التليفون. أنت في مكان بدك تأخذ بيانات من شخص بعيد عنك، ممكن تعمل عليه اتصال تأخذ منه البيانات اللي بدك إياها. واضح؟ 3 المراسلة عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي، ممكن عن طريق الإيميل، عن طريق الفاكس. لكن من هذه الطريقة تعتبر يعني غير دقيقة، لأنه ممكن أنت تبعت رسالة لشخص على الإيميل وتقول له مثلا بدي بيانات كذا وكذا، ما يردش عليك أو ما يكونش فتح الإيميل، فهتكون غير سريعة وغير مجدية. آخر حاجة واللي هي تقريبا يعني معتمدة بشكل يعني كبير هي الاستمارة الإحصائية أو الاستبيان. بوزع الباحث على الأفراد العينة استمارة، بكون شكلها أكيد مر عليكم. بكون في هنا الأسئلة تاعت الاستمارة أو الفقرات تبعتها، وبكون في هنا موافق اللي هو غير موافق، معارض أو محايد، وفي معارض، وفي كل حسب الدراسة تبعته. وبكون الأسئلة مرقمة أو الفقرات مرقمة. أنت بتقرأ الفقرة وبتأشر على الخيار اللي أنت بدك إياه أو بتحسه مقابل لرأيك أنت. فهيك بتكون هذا هي الاستمارة، وبكون هذه هي المصادر الميدانية المباشرة اللي ممكن نحصل عليها أو منها البيانات. نتكلم الحين في أساليب جمع البيانات. في عنا أسلوب الحصر الشامل وأسلوب العينة. تفضل. أسلوب الحصر الشامل، الحين لما بدنا نجمع البيانات حكينا في بداية المحاضرة، يا إما بكون في عندي حصر شامل لكل المجتمع، أو بكون عنا أسلوب عينة. إيش يعني أسلوب الحصر الشامل؟ هو الأسلوب الذي يتم فيه جمع البيانات من جميع أفراد مجتمع الدراسة، من كل الأفراد بلا استثناء. تمام؟ ويستخدم طبعا أسلوب الحصر الشامل في المجتمعات الصغيرة مثل مدرسة، مصنع، مؤسسة، أو في حالة تباعد الأزمنة بين الإحصائيات مثل التعداد السكاني. مثال إنه الجهاز المركزي للإحصاء بيعمل كل 10 سنين تقريبا اللي هو تعداد بسموه التعداد العام للسكان والمنشآت. فعشان يعني الفترة بين التعداد والتاني كبيرة، حيروحوا يستخدموا اسلوب حصر شامل، لانه انت بدك تاخذ بيانات السنة مثلا هاي وبدك تخليها لكمان 10 سنين،
فبدك تجيب عدد سكان قطاع غزة. كيف بدك تعرف؟ لازم تفوت كل بيت وكل منطقة وكل شارع عشان تاخد منه البيانات، تمام؟ وتاخد عدد أفراد كل أسرة عشان يصير في عندك عدد صحيح تقدر تعممه وتقول والله عدد قطاع غزة مثلا 2 مليون، وممكن الحين زادوا كمان، تمام؟ لكن من محاسن هذا الأسلوب إنه بيعطيك دقة عالية في البيانات. ليش؟ لأنك أنت جبت المجتمع كله وحصرته كله، فحتكون بياناتك دقيقة 1,000,000%. أما من عيوبه إنه تكاليفه باهظة، يحتاج إلى وقت وجهد ومال كبير كتير. عشان هيك يعني لما بدهم بيشتغلوه على أزمنة متفاوتة بين بعضهم. أما الأسلوب الثاني هو أسلوب العينة. إذا أنا ما بقدرش أحصل على المجتمع كله بلجأ لأسلوب عينة. فأسلوب العينة هو الأسلوب الذي يتم فيه جمع البيانات من جزء محدود من المجتمع وليس من جميع عناصر المجتمع، وهو أقل دقة من أسلوب الحصر الشامل. ومن مزاياه أنه يوفر الجهد والوقت ويحتاج إلى موارد مادية وبشرية أقل مما يحتاجه المسح الشامل، ويعتبر الأكثر استخداما في البحوث الدراسية. الحين بدنا نيجي ليش بنفضل أسلوب العينة على أسلوب المسح الشامل. خليكم معايا شباب. ليش بنفضل أسلوب العينة على أسلوب الحصر الشامل؟ لعدة أسباب. أول حاجة، أسلوب العينة بوفر علي الوقت والجهد والتكلفة، خاصة عندما يكون المجتمع الإحصائي كبيرا. 2، في بعض الأحيان نحتاج إلى نتائج سريعة لاتخاذ القرار. بدنا نتائج سريعة، ناخذ قرار يعني بشكل سريع، فبقدرش أنا أحصل على المجتمع، بروح بلجأ لأسلوب العينة، في حين المسح الشامل يحتاج لوقت طويل لإجراءه. 3، في بعض الدراسات تكون مقيدة التكاليف، يعني فيش فلوس تدعمك عشان تيجي تجيب مجتمع، فحتضطر تروح تجيب عينة. ولا تسمح هذه القيود بإجراء المسح الشامل، ونضطر لاستخدام أسلوب العينة. 4، في بعض الأحيان يكون المجتمع المدروس غير محدود، تقدرش تحصره كله. زي ما ذكرنا مركز تسوق وبدنا ناخذ الزباين اللي بترددوا على المركز، مش هنقدر نحصرهم كلهم، صح ولا لا؟ فحينيتها بنلجأ لعينة من هدول الزباين. أنواع العينات. ضروري ننتبه لهذا الموضوع. أنواع العينات. أول حاجة العينات الغير عشوائية. 2، العينات العشوائية. العينات الغير عشوائية تعريفها هي العينات التي لا تتم بالاختيار العشوائي. علموا أو اكتبوا هذه التعريفات لأنها مش موجودة نصا في الكتاب المقرر معكم. العينات الغير عشوائية هي العينات التي لا تتم بالاختيار العشوائي. يعني إيش يعني اختيار عشوائي؟ يعني حيكون في هنا تحيز في اختيار مفردات العينة. أنواع العينات الغير عشوائية: أول نوع العينة العمدية أو القصدية. 2، العينة العرضية أو الوصولية. العينة العمدية أو القصدية هي العينة التي يتم اختيار عناصرها وفقا لأهداف الباحث. ملاحظين؟ وفقا لأهداف الباحث. أنا والله بدي أدرس ظاهرة معينة وجيت لفلان وفلان وفلان واخدتهم معاي، عارفهم بعرفهم بدي إياهم،
هنا انت تحيزت، اتعمدت انك تاخد شخص وتسيب شخص اخر. فهذه هي العينة الوصولية، العينة العمدية او القصدية، هي العينة التي يتم اختيار عناصرها وفقا لاهداف الباحث. اما النوع الثاني هي العينة الوصولية او العرضية. تكون العينة عرضية عندما يأخذ الباحث اي حالة يقابلها. كيف يعني؟ انا بدي اعمل دراسة مثلا على جامعة الازهر، اول 100 طالب بقابله باخده. مين يكون؟ كيف يكون؟ المهم مستوى اول، مستوى ثاني، مستوى رابع، اي طالب بشوفه باخده في عينته. هذه بنسميها عينة عرضية او وصولية. كلمة اي حالة يقابلها هي اللي بتوضح لي انه هذا العينة عرضية بتكون او وصولية. بعدين نيجي للعينات العشوائية. تعريفها: هي العينات التي تتم بالاختيار العشوائي، بكون اختيارها عشوائيا ما بنقدر نتحكم فيه. انواعها: العينة العشوائية البسيطة. 2. العينة العشوائية المنتظمة. 3. العينة العشوائية الطبقية. 4. العينة العشوائية متعددة المراحل. 5. العينة العشوائية العنقودية. نيجي لتعريف العينة العشوائية البسيطة. يا أستاذ، معنى كلمة اختيار عشوائي انه يكون في عندنا تساوي فرص في اختيار مفردات العينة. فالعينة العشوائية البسيطة هي العينة التي يتم تكوين عناصرها على أساس تساوي الفرص أمام جميع عناصر المجتمع الإحصائي للظهور في العينة. نيجي للقاعة هذه، بدنا ناخذ منكم عينة، تمام؟ زي ما فلان له نفس الحصة في انه يدخل في العينة، وفلان اللي جنبه كذلك واللي جنبه كذلك، في تساوي فرص في انه الطالب او افراد العينة يدخل في العينة. ما دام في تساوي فرص فهي عينة عشوائية بسيطة. كيف بيتم اختيار العينة العشوائية البسيطة؟ في عندنا طريقتين: القرعة والجداول العشوائية. طريقة القرعة كلكم بتعرفوها. لما نقول مثلا هنعمل جمعية في 20 واحد داخل الجمعية، ايش بنروح بنساوي؟ بنعمل ورق مرقمات من 1 ل20، نرمي الورق، كل واحد له نصيب حيكون في المنصب الأول، صح ولا لا؟ وكذلك في المنصب الأخير. ما دام في تساوي فرص فهي عينة عشوائية. هذا هي إحدى طرقهم اللي هي طريقة القرعة. نيجي لطريقة الجداول العشوائية. لو كان في عنا يا شباب مجتمع عدد عناصره 700، تمام؟ وبدنا ناخذهم بطريقة الجداول العشوائية. الجداول العشوائية عشان نكون عارفين موجودة آخر الكتاب معكم. افتحوا صفحة 158 حنلاقي الجداول، والصفحة اللي وراها كمان 159 تكملة للجداول. ايش بنساوي في طريقة الجداول العشوائية؟ كيف بختار عينة؟ بدنا ناخذ من هذا المجتمع 15 شخص او 15 مفردة، تمام؟ كيف بدي اختارهم هدول؟ عن طريق الجداول العشوائية. بنروح بالرقم 700 شخص من رقم 1 لرقم 700، كل واحد حيصير ايش؟ حامل رقم، تمام؟ كيف بدي اختار ال15؟ بنقيهم مش على كيفي لو بدي اختار الجداول العشوائية. اطلعوا معي في صفحة 158، حنلاحظ في هنا أعمدة وصفوف، تمام؟ انت حر، هنا حيكون لك الحرية في انك تختار اي عمود. اختار اي عمود وليكن العمود الثاني، تمام؟ ايش اول قيمة في العمود الثاني حنلاقيها؟ 11860. ال700 كم خانة فيها؟ 3 خانات، صح ولا لا؟ باخذ الرقم من هنا بس ب3 خانات هدول. رقم 118 سيبونا من ال60 عاد. 118 من ضمن ال700، من ضمن ال700،
يبقى اللي حامل رقم 118 بناخده. تمام. ننزل للرقم اللي بعده 59,144. ال 591 من ضمن ال 700 يبقى اللي حامل رقم 591 بناخده. بعدين 81,205. 812 من ضمن الارقام تبعتنا لا بنفلت. لما نصل لعند 15 شخص بنوقف. سهل فكرته، فيش فيها اي صعوبة. الجداول العشوائية كمان مرة، لو في عندنا مجتمع يا استاذ مكون من 700 شخص او مفردة، بدنا ناخذ من هدول ال700 15 شخص، ايش بنروح بنساوي؟ بنرقم الطلاب او المفردات من رقم واحد، كل واحد حيصير له رقم من 1 ل700، كل واحد حيصير حامل رقم وحيكون عارفه. تمام. بنيجي لجداول اللي هو الارقام العشوائية، بنختار اي عمود. انا قلت العمود الثاني، انت يمكن تقول العمود الثالث، بنفس الطريقة كلهم. واضح؟ بنمسك اول رقم كان موجود اللي هو 11,860. مظبوط. ايش بنروح بنساوي؟ بقول ال700 كم خانة فيها؟ 3 خانات، مش هيك؟ الآحاد، العشرات، المئات، 3 خانات. فباخذ من الارقام هذه اللي في الجداول العشوائية حسب الخانات اللي عندي، اعلى رقم فيهم 700 3 خانات، هاي الرقم هذا اللي هو 11,860. اول 3 خانات مين هن؟ 118 بيطلع معي الرقم. هل ال 118 من ضمن العينة او من ضمن 700؟ نعم، بعلم عليه وباخده من ضمن عينتي. وكذلك هنا طلع 591 من ضمن 700 باخده. اما هان طلع 812 اول 3 ارقام اكبر من 700، يبقى بنسيب الرقم هذا بناخذ اللي بعده لما نصل لل 15 شخص اللي بدنا اياهم. تمام يا استاذ؟ طيب الحين نتطرق لموضوع العينة العشوائية المنتظمة. هي العينة التي يتم اختيار عناصرها بطريقة منتظمة بناء على ترتيب معين. وكيف بنستخدمها؟ عندما يكون المجتمع كبيرا ومتجانسا. لو كان في عنا شباب هنا مجتمع فيه 600 شخص، تمام، وبدنا نيجي لهذا المجتمع ناخذ منه عينة بطريقة منتظمة، ايش بنساوي؟ الحين الرقم كبير، بدنا ناخذ من هدول 600 قديش؟ وليكن 20 شخص. بدنا ناخذ من 600 عينة فيها 20 شخص من 600. كيف بدنا نختار هدول 20 شخص بطريقة منتظمة؟ حيكون في عندنا قانون بسيط جدا. ايش هو؟ قانون المسافة الثابتة او مقدار الزيادة المنتظمة. ايش اللي هو القانون؟ بقول حجم المجتمع على حجم العينة. حجم المجتمع قديش؟ 600 على 20 قديش بيطلعوا؟ 30. مقدار الزيادة 30. واضح؟ نيجي نقول هنا بدنا نبدأ الحين، عندي كل واحد مرقم من 1 ل 600. نيجي عشوائيا بنقول والله بدي أبدأ أنا من رقم 10. تمام؟ مين حامل رقم 10 من عنده بدي أبدأ، وكل 30 طالب بدي آخذ واحد. فإيش بنروح بنساوي؟ بنزود لل10 المقدار الزيادة الموجودة عندي. طلع معنا 30. 10 زائد 30 رقم 40 بناخده في العينة. تمام؟ بنزود لل40 30 فبصيروا 70. وهكذا لما نصل آخر حاجة حيكون في عنده اللي هو آخر شخص بخش في العينة حتلاقيه قرب لرقم 600.
فيش مجال، لأنه القوانين هذه حتعطيك يعني الأشخاص الموجودين من 1 ل 600، مش حيزيد عنهم. واضح؟ في مشكلة في بتاع قانون هذا كمان مرة يا أستاذ. لو في عندنا مجتمع حجمه 600 طالب، تمام، بدنا ناخذ من هدول 600 عينة وليكن 20، كيف بدنا نختار هدول 20 بطريقة منتظمة؟ في عندنا قانون بسيط اللي هو المسافة الثابتة أو مقدار الزيادة المنتظمة بيساوي حجم المجتمع على حجم العينة. حجم المجتمع قديش؟ 600 على حجم العينة 20، نقسمهم مع بعض بيطلع 30 مقدار المسافة الثابتة أو الزيادة المنتظمة. طيب نيجي الحين لاختيار العينة. انت بدك تبدأ من أي رقم من 1 ل 600. ابدأ من وين ما بدك، وليكن بدينا من رقم 10، واحد تاني يقول لا بدي أبدأ من 13، واحد يقول من 5، فيش أي مشكلة. بس إيش الفكرة؟ إنه الرقم اللي بديت فيه بدك تزود عليه مقدار الزيادة. فأنت بديت ب10 بدك تزود 30، رقم 40 بناخده، زود لل40 30 70، رقم 70 بناخده. لما تخلص ال20 حتلاقي إنه العينة تبعتك خلصت، وصلت تقريبا لرقم 600. تمام يا شباب؟ بعدين في عنا العينة العشوائية الطبقية. ايش تعريف العينة العشوائية الطبقية؟ او تستخدم وقت ايش؟ عندما يكون المجتمع الاحصائي غير متجانس. لما نيجي يا شباب طلاب الجامعة مقسمين مستويات، مستوى اول، مستوى ثاني، مستوى ثالث، مستوى رابع، كلهم بيختلفوا عن بعض، صح ولا لا؟ ولكن الطبقة الواحدة يعني مستوى أول، كلهم مستوى أول، معروفين إنهم خلصين ثانوية ولسه جداد في الجامعة، في إلهم نفس الخصائص، في تجانس داخل الطبقة. لكن في المجتمع كله فيش تجانس. عشان تميزوا بين إنه العينة العشوائية الطبقية تستخدم عندما يكون المجتمع الإحصائي غير متجانس، كمجتمع الجامعة مثلا، كلهم بيختلفوا عن بعض في مستوى أول، مستوى ثاني. شوفوا معي كيف بدنا نختار. في عنا هنا قانون شباب، لو كان في عنا مثال حنلاقيه موجود صفحة 16. في عنا هنا كلية عدد طلاب فيها 1000 طالب، واضح؟ بدنا ناخذ من هدول 1000 عينة مكونة من 20 طالب. طب احنا لما نيجي كلية يبقى حيكون فيها مستويات، فيها طبقات، يبقى هان حيكون الاستخدام الصحيح ان هنا يكون باستخدام العينة العشوائية الطبقية. طيب في عندنا هنا حسب السؤال ما هو موجود انه مقسم الكلية لعدة مستويات. المستوى الأول فيه 400 طالب، شايفين المثال وين؟ صفحة 16. في 400 طالب في المستوى الأول، والمستوى الثاني 300 طالب، والمستوى الثالث 200 طالب، والمستوى الرابع 100 طالب. بدنا ناخذ من كل مستوى عدد. بنفعش انا اجي اقول بدي اخذ العينة من الجامعة يمكن اخذهم ال20 يطلعوا من مستوى رابع، لو بدنا ناخذهم هيك، تمام؟ ما بنفعش. بدنا ناخذ من كل مستوى اشي عشان يكونوا بيمثلوا الجامعة او الكلية، صح ولا لا؟ فبنيجي بنقول هنا القانون اللي حنشتغل عليه عدد افراد عينة الطبقة. ايش بيساوي؟ عدد افراد العينة او الطبقة، خلينا نقول الطبقة هنا، على عدد افراد المجتمع ضرب عدد افراد العينة اللي بدنا نختارها. تعالوا مستوى اول كم طالب فيهم؟ 400 طالب، صح؟ مستوى ثاني
300 طالب. مستوى ثالث 200. ومستوى رابع 100 طالب. الحين بدنا ناخذ من ال400 هدول قديش؟ احنا لحتى الآن مش عارفين. طب كيف بدنا نساوي؟ عن طريق القانون اللي عندنا. باجي بقول عدد أفراد المستوى الأول اللي بدنا ناخذهم، عينة المستوى الأول بيساوي قديش عدد طلاب المستوى الأول؟ 400 على 1000 طالب اللي هم عدد أفراد الكلية كلها المجتمع، ضرب قديش العينة اللي بدي إياها أنا؟ 20 طالب. واضح؟ نخسر صفرين صفرين وصفر وصفر، بضل عندنا 8 طلاب من المستوى الأول. واضحة ولا لا؟ تمام. فهي 400 طالب أخذنا بس منهم 800 من العينة تبعتنا. بعدين نيجي نقول عدد أفراد عينة المستوى الثاني حيساوي كم طالب في المستوى الثاني؟ 300 طالب على 1000 طالب ضرب 20، حيطلع 6 طلاب. واضح الكلام؟ بعدين عدد أفراد عينة المستوى الثالث حيساوي 200 على 1000 ضرب 20 ويساوي 4 طلاب. بعدين عدد أفراد المستوى الرابع حيساوي 100 طالب على 1000 ضرب 20 ويساوي 2 طالب. اجمعوا لي إياهم، حنلاقي 20 طالب من المجتمع كله بالصورة هذه. 8 من المستوى الأول، 6 من المستوى الثاني، 4 من المستوى الثالث، وطالبين من المستوى الرابع. في أي استفسار في العينة الطبقية؟ في شيء مش واضح؟ طيب نكمل إن شاء الله المحاضرة القادمة بإذن الله. يعطيكم ألف عافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.